بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله غادي نصايبوا هاد الوصفة، راه كتجي بنينة وكتجي زوينة وكتنفعنا هكايا في ال goûter. نشوفوا المقادير. بسم الله وعلى بركة الله. عندي هنايا 4 البيضات متوسطة الحجم، وعندي كاس ديال السكر سنيدة أو السكر حبيبات، وجوج ملاعق ديال المربى، وعندنا فانية وحده. وغادي نخلط غير بيديا، ما غاديش ندير الطراب اليدوي ولا الطراب ديال الضو، غادي نخلط غير بيديا. خلطت دابا مزيان، ودابا غادي نضيف كاس ديال الزيت العبار، كاس العنبه، الزيت النباتية، وغادي نزيد نخلط، ندخل هاد الزيت مزيان. ها هو الخليط ديالي كيفاش كيجي، ها هو. دابا غادي نضيف الدقيق. عندي كاس الاول، كاس الثاني، كاس الثالث، والكاس الرابع والخامس. غادي نعمرو وغادي نحطو حدايا، وغادي نزيد مازال الدقيق. دابا درنا 4 والخامس حطيناه، وغادي نخلطو. غادي نزيد نضيف هاد الكاس وغنعمر الاخر. دابا درنا 5 الكيسان وهالسات غنديرو كامل، وال7 غادي نعمرو، غادي ندير فيه غير شوية، ما غاديش نديرو كامل. دابا درنا الكاسات والسبع غادي نعمرو، غادي نديرو منه غير شوية. هنا نسيت ما درت الخميره من الاول، غادي نضيف واحد المعلقة ديال الدقيق مع 2 اكياس ديال خميره الحلويات من فئة 8 غرام، المجموع 16 غرام. صافي غادي نخلط هذيك الخميره ندخلها، حيت نسيت ما درتهاش من الاول. دابا غادي نحيدها من الماعون وغادي نقسمها، كتلصق بزاف. قسمتها، هذه كبرتها شوية والاخرى صغيرة على هذه، باش هذه غادي نعاود نقسمها. هاد البيضة كبرتها لاني غادي نقسمها مازال على 2، وهذه اللي درت فيها الكاكاو راه صغيرة على الاخرى، ولكن واخا صغيرة على الاخرى جاتني كبيرة، ملي سرحتها جاتني كبيرة. غادي نحطها هنايا باش ما تنشفش ليا بين ما نصايب هذه. غنقسمها على 2. درنا 2 ملاعق ديال الكاكاو، وإلا شفتوا اللون ما جاكمش اللون اللي بغيتو فزيدوا شوية ديال الكاكاو. دابا غادي نسرح هاد الاولانية، غادي نسرحها بالدلاك، وغادي نسرح هادي اللي فيها الكاكاو حتى هيايا. غادي ندير وحده بيضة لتحت، وغادي نديرو هادي اللي فيها الكاكاو الوسط، وغادي ندير فوق منها عاوتاني العجينة البيضاء. جاتني كبيرة شوية فايته هادو، ولكن معليش غتشط ليها شوية في الجوانب. غادي نقدها هكايا وندوز الدلاك شوية. غادي نسرح هاد الاخرى باش نحطها فوق منها. صافي غادي نحطها فوق منها. هاد الكاغيط هذا راه طريف من البكيه ديال الخميره، غادي نشد به العبار. المسطره تهرست ليا، شديت العبار بهاد البكيه ديال الحلوة، خديت منها هاد الطريف وشديت به العبار. صافي غنقسم هكايا، غادي نقسم الحلوة ديالي. هنا كاينه 4 سنتيم، وغادي نقدها بين يديا بحال هكايا. غادي نحاول نقدها هكايا بيديا، وغادي نديرها في اللاطه. هنا راه درنا الفران كيسخن. صافي غادي ندخل الحلوة ديالي. هذه راه العجينة اللي شيطه ليا من الجناب، كنسرحها بحال هكايا وكنقطعها بالكاس وكنديرها في الطاوه وكندخلها للفرن. وها الحلوة ديالنا من بعد ما خرجناها من الفران كتجي بحال هكا. كنتمنى ان شاء الله تجربوها، ولا عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا j'aime واشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.